السلام عليكم. النهاردة هنعمل فطاير بيتزا أو تقدروا تقولوا عنها مناقيش بيتزا. حاجة كده صغيرة بسيطة تعمل معانا عدد كبير وفي نفس الوقت حشوات مختلفة نرضي بيها كل الأذواق. عارفين بيتزا الأمهات البسيطة بتاعت زمان؟ نفس الفكرة كده. عجينة طرية ناجحة جدا ما بغيرهاش تماما، مش محتاجة فرد ولا عجن كتير، والأهم إن هي مغذية جدا. من أحلى الوصفات الحاجة كده تجمع بين البيتزا وفي نفس الوقت فكرة الفطاير أو الحاجة اللي تعمل عدد. دي المكونات اللي أنا هحتاجها. أول حاجة هحتاجها هتكون الدقيق. احتاجت 4 كوبايات ونص. نوع الدقيق اللي استخدمته كان دقيق مخبوزات، تقدروا تستخدموا دقيق متعدد الاستعمال لو حابين. بزود على دقيق معلقة صغيرة من البيكنج باودر، بيبقى زي محسن كده للعجينة شوية، وبقلبهم مع بعض وبسيبهم على جنب. عندي هنا كمان كوباية إلا ربع من اللبن الرايب، ويا ريت لو يكون دافي بيخلي العجينة حلوة قوي. نستخدم كمان زيت، تلت كوباية من الزيت، زيت نباتي، زيت ذرة، زيت زيتون، زي ما تحبوا. 4 معالق كبيرة من السكر، وعندي هنا معلقة صغيرة من الملح أو تقريبا معلقة ونص، تقريبا كانوا 8 جرام. 4 معالق كبيرة من الزبادي، بيكون كامل الدسم، زبادي عادي خالص. تقريبا 4 معالق كبيرة كانوا قد العلبة اللي انتوا شايفينها قدامكم دي، نفس الحجم ده بالظبط. الزبادي كمان يكون بحرارة الغرفة أو دافي، بس بلاش يكون من التلاجة. وآخر حاجة هنحتاجها معلقة كبيرة من الخميرة. بجيب طبق عميق وبزود فيه اللبن الرايب، يكون دافي، بأكد عليكم بلاش يكون بارد. بزود عليه الزبادي وكمان يكون دافي. زودت عليهم السكر وزودت كمان معلقة كبيرة من الخميرة. نقلب الميكس ده كويس مع بعضه ونزود المكون اللي عليه الدور وهو الزيت. أنا استخدمت زيت ذرة. آخر حاجة بنزودها بتكون الدقيق. بزود الدقيق مرة واحدة، دول كانوا 4 كوبايات ونص من الدقيق، وبزود عليهم الملح ونعجن بإيدينا عادي جدا هنا، أو لو حابين ممكن ناخدها على العجان. عموما يا جماعة العجينة دي بدون مية، يعني بنعتمد فيها بس على اللبن الرايب وعلى الزبادي. شوفوا هي هتلم معاكم على طول، سواء استخدمتوا عجان أو عجنتوها على ايديكم. سهلة جدا، مش بتلزق خالص في الإيد ولا محتاجة أي حوارات. أهم حاجة نخدمها كويس، تعجنوها تقريبا 10 دقايق، ولو هتستخدموا العجان فشغلوا العجان 10 دقايق على السرعة رقم 2، دي أفضل سرعة للعجن. في الآخر ده هيبقى قوامها، تلاقوا عجينة متماسكة كويس قوي، مش بتلزق خالص في الإيد وما خدتش معاكوا أي وقت كمان. الطبق بتاعي اللي عجنت فيه بدهنه زيت بسيط جدا، وبحط العجينة وكمان على العجينة من فوق يعني مسحة زيت بسيطة جدا. نغطيها ونسيبها ترتاح من ساعة ونص لساعتين. لو حابين كمان ممكن بعد ساعة ونص أو ساعتين تقطعوها وتحطوها في التلاجة، تستخدموها تاني يوم أو تالت يوم زي ما تحبوا. أنا هسيبها من ساعة ونص لساعتين بس. فطاير النهاردة فكرتها إن هي فطاير بيتزا، فأكيد هنعملها صلصة بيتزا. في الوقت اللي العجينة بتخمر فيه هحضر فيه الصلصة. عندي هنا 3 فصوص من التوم، هقطعهم شرايح رفيعة بالطريقة دي. طاسة على النار، زودت فيها 4 معالق كبيرة من زيت الزيتون، زودت عليهم شرايح التوم وبقلب، يعني يدوب التوم ما ياخدش لون معايا قوي، يبقى ذهبي خفيف كده. انا حابه الصلصه تاخد طعم وريحه التوم وفي الاخر اقدر اشيله بسهوله. على طول هنزود الطماطم. انا بحب قوي الطماطم الايطالي اللي بتيجي معلبه دي، بالذات في صلصه البيتزا تديها طعم حلو قوي. تقدروا تستخدموها مفرومه او بتيجي قطع سليمه وانتوا تفرموها في البيت عادي. انا هضيف علبه واحده. العلبه الواحده تقريبا بتعادل نص كيلو طماطم مفرومه بدون قشر وبدون ميه، يعني طماطم مفرومه مركزه. زودت هنا نص معلقة صغيرة من الملح، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة كبيرة من السكر، وآخر حاجة كده كام عود تايم علشان يديها كده طعم حلو ومميز شوية. بس كده نهدي النار ونسيبها تغلي تقريبا من 5 ل8 دقايق، مش أكتر من كده. هي مفيش فيها مية فمش محتاجين ننشفها قوي. أول ما توصل للقوام اللي انتوا شايفينه ده وتبقى تقيلة كده، هنطفي النار على طول ونسيبها تبرد تماما. اساسي معانا في الوصفه بتاعه الفطاير البيتزا الصلصه والجبن. دي الصلصه بتاعتي بعد ما بردت، انا شلت منها التوم تماما بسهوله قوي، وده بقى القوام بتاعها. عموما ما بنزودش الصلصه على اي عجينه الا لما تبرد الاول. وعندي هنا بقى الحشوات. عندي موتزاريلا، لو مجمده خرجوها تفك الاول من الفريزر، بعدين استخدموها وهي بحراره الغرفه. لو مبرده مثلا، لان في انواع مجمده وانواع مبرده، لو هي مبرده خرجوها قبل ما تستخدموها مثلا بنص ساعه. وعندي هنا كمان تشيدر مبشوره. الطبق اللي قدامكم ده فيه طماطم قطعتها وشلت القلب بتاعها او البذر بتاع الطماطم، لانه بيعمل الفطاير مميميه اكتر او بيبوظ اي فطاير عموما، فشيلوا البذر بتاع الطماطم واستخدموا لحم الطماطم بس. عندي هنا كمان شويه فلفل اخضر، زيتون، بصل. البصل بنقطعه شرايح رفيعه وننقعه في شويه ميه تقريبا نص ساعه لحد ما يبقى شفاف، ده هيخلي طعم وريحه البصل مش نفاذين قوي. هنا كمان بيبروني، كان عندي شويه ستريبس حضرتهم في الاير فراير. وعندي هنا برطمان فيه مشروم، ممكن تستخدموا مشروم فريش لو حابين، ده انا بحضره وبحفظه دايما في برطمان. اكيد اللي متابعني منكم على الانستجرام شاف الستوري اللي حضرت فيها المشروم بالطريقه دي. عموما ممكن تستخدموا مشروم فريش عادي جدا. ودي العجينه بعد ساعتين.
قوامها رهيب يا جماعة، يعني هتحسوا قد ايه هي ناجحة ومظبوطة كمان لما تخمر. حجمها هيتضاعف، هتلاقوا ان هي طرية قوي معاكم، ريحتها حلوة، ملمسها مختلف عن اي عجينة ممكن تكونوا جربتوها قبل كده. 4 كوبايات ونص من الدقيق هيعملوا معاكم تقريبا، لو بنقول بيتزا بحجم كبير فيعملوا 4 بيتزا وسط مثلا، لكن احنا نعمل فطاير بيتزا او مناقيش بيتزا فتقريبا هيعملوا معاكم من 5 ل6 في صينية مقاس 20 سنتي. طبعا ممكن يعملوا معاكم 12 قطعة لو انتوا حابين تصغروا عن كده كمان. انا كان عندي صواني الفويل الصغيرة دي، كل صينية تقريبا 8 انش يعني 20 سنتي. دهنتهم زيت بسيط مع رشة سميد خفيفة كده علشان تدي زي طبقة كريسبي ومقرمشة الفطاير بتاعتي من تحت. وهبدأ ان انا اقسمها كرات على كل طبق من دول، تقريبا 6 أطباق، كل واحدة فيهم كانت 180 جرام حاجة زي كده، 4 قدام الكاميرا وكان في 2 ورا الكواليس. لما تقسموا العجينة في كل طبق غطوها بقى 10 دقايق علشان لما تفردوها تبقى سهلة في الفرد. هي مش محتاجة نفردها على دقيق ولا أي حاجة، تماما بإيدينا بأطراف الأصابع. هنبدأ من النص لبره، أهم حاجة بعيدوا عن الأطراف. لما توصلوا الأطراف ممكن بمعلقة نبدأ نثبت الأطراف بالطريقة دي علشان ما تدخلش لجوه تاني. بعدين بالشوكة نعمل فتحات صغيرة كده في النص علشان ما تقبش معانا أو ما تطلعش سميكة معانا بعد الخبز. الحركة دي ما بنعملهاش في الأطراف علشان احنا عايزين الأطراف تكون منتفخة وسميكة وحلوة كده. على كل طبق بقى معلقتين صلصة، مش أكتر من كده، ما تزودوش صلصة قوي. الحشوات بقى زي ما تحبوا. أول حاجة بالترتيب بعد الصلصة هنزود الجبن، وخلوا دايما الحشوات تكون على الوش علشان نبقى مميزين ده بحشوة ايه وده بحشوة ايه. نقدر نعملها سادة خالص بالجبن زي ما نحب، أو هنا مثلا أنا عملت دي بالبيبروني والزيتون، والتانية دي عملتها بالفلفل والطماطم والزيتون، واحدة كمان عملتها مشروم مع بصل. آخر واحدة دي بتاعتي عملتها بالفريش موتزاريلا مع الريحان والصلصة، بحب الصلصة طعمها يكون واضح أكتر. ممكن قبل ما تدخلوها الفرن علشان الحروف تاخد لون حلو وتبقى كلها بلون واحد، ادوها كده مسحة زيت زيتون أو مسحة زيت عادي، زي طريقة خبز أي معجنات. الفرن بتاعنا ساخن كويس قوي على حرارة 200. هدخلها الرف الأخير، هتحتاج معاكم تقريبا من 10 ل 12 دقيقة، مش أكتر من كده. عموما انتوا هتلاحظوا إن الجبنة دابت، وهتلاحظوا إن هي كمان أخدت لون ذهبي من الحروف بتاعتها، ومن تحت كمان أخدت لون ذهبي. خرجوها على طول. بصوا ريحتها رهيبة، يعني أحلى من البيتزا عموما. هي فطاير لكن ريحتها تجنن يا جماعة. الصلصة بتاعتها مع الجبن مع الخضار والإضافات دي كلها رهيبة بجد. لما بتخرج بدهنها زيت زيتون، ممكن لو الزيت عليه شوية جبنة بارميجان كمان هيديها نكهة أحلى، ممكن مسحة زبدة دايبة. عملنا فطاير بيتزا أو مناقيش بيتزا ب5 حشوات مختلفة. غيروا في الحشو زي ما تحبوا، بس العجينة دي هتحبوها قوي. أنا ما بغيرهاش والولاد عندي بيموتوا فيها. الحروف بتاعت البيتزا طرية جدا، والعجينة من تحت واخدة لون، انتوا شايفين اللون بيتكلم لوحده. الأهم من كل ده إنكم هتحبوا طعمها قوي. جربوا تعملوا فطاير البيتزا الصغيرة دي، نوعوا في الحشوات زي ما تحبوا، هستنى رأيكم. أشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامة يا حلوين.